أيا صحة شرباتكم ورمضانكم مبروك وكل عام وانتم حيين بألف خير. خرافة الليلة باش نحكيوها واسمعها ودقوا فيها. أيا يا سيدي يا مرحوم السلامة، يحكيو بكري على راجل ماخذ امرأة على نيتها وقلبها طيب، اللي في قلبها على لسانها واللي على لسان الغير تصدقوا وذنها. الراجل خدام حزام نهار تسيب وعشرة تخيب، وماشية وحالته ترجع للتوالي. الصباح اللي يخدم بيهم يا ربي يحصل بيهم وقية زيت ولا مغرفة دهان كما نقولوا سمن، يجيب لها تتعشاها معاه. النفس تمل وتتشهى، نشهيكم في الجنة ويعطي ربي لكل قلب ما يتمنى. أيا يا سيدي الليلة فلانة ملت من الخبز والزيت والدهان، والراجل عارف عقلها على قده. قالت له يا راجل قلبي طاب من الزيت والدهان، شاهية الحيمة وشحيمة. قال لها هذا اللي بيك، غدوة الحي نجيب لك هبرة الحم ونصغر لك العظم ونزيد معاها طرف خضرة وغلة ونشبع مولات بيتي. صبحت المرأة سارية ضحك معبية ذا الفم ومشمرة الكم، خمل في الدار، هو فرحها بالكلمة وهي فوحتها عند الجيران. راجلي اليوم يجيب لي الحم. حضرت البرمة وشعلت الفحم وقعدت تستنى فيه يدخل بالخير والخمير. عشت العشية طاح الليل، دخل وفيدو صحفة زيت. قالت له وين الحم؟ قال لها أنا خممت ودورتها في راسي، قلت مولات بيتي تستحق من خير من الحم، راني نويت سوارد الحم نشري لك بيهم بلالة سمحين يستاهلوا هاك الوذني. رقدت المخلوقة وهي الفرحة مش سيعتها. طلع نهار لمت الدار ودارت عليهم جارة جارة، اليوم مولا بيتي يجيب لي الذهب. وقالت لجارتها نقبت لها وذنيها وقعدت في عتبة الباب تستنى فيه حتى جاء وفيدو وجي يسمن. قالت له وين الذهب؟ قال لها نويتها وخرجت من فمي، لكن قلت عزيزتي وعشيرتي نشري لها دويرة تتكسر وتمد سويقاتها فيها وتتهنى من العوج والضيق. جد عليها المسكينة وبدات تحيا للصباح غير الضوء الفجر، بدات تلم في الدبش وربطت وحزمت وعالجيران سلمت وجات قدام الباب وقعدت. المغرب أذن والرويجل جاي من بعيد شافها هكاكا رجع لثنيته، ما عرفش منين يلمها مسكين من الدنيا ولا ما هالمخلوقة النية بوهالية. قعد قدام الجامع وهبط راسه ويخمم. جاء واحد سأله، حكاله اللي فما كيفاش مرته كل يوم تطلب حاجة ومش فاهمة انه هو على قد حاله. اي دبر عليه صاحبه وقاله كيف اديت منها انا نعطيك الحل. فما واحد يبيع في دار، لكن المشكلة سكنتها جنية حاشا ما يسمع، اللي يدخل خرجه وصومها قليل تساوي كان دينار، منها توفي بكلمتك ومنها تتهنى بها ومنها تتهنى منها. صبح الرويجل شاري الدار ورجع لمرته، كراه حمال وهز دبش دوبه وصلها لفم الباب. قال لها ادخل نظم دبش، انا راني ماشي نجيب لك وحدة تعاونك. مشى قعد ورا الحيط ويستنى الكارثة. مولا النية دخلت وبدات تنظم في الدار هكاك حتى سمعت صوت يخوف. بسم الله الرحمن الرحيم. اتلفتت تلقاها الجنية، ظنتها المرأة اللي بعث لها رجلها باش تعاونها. قالت لها يعطيك الربح، هذا وقت لها، ما تعرفش تسلم، يجي نبوسك، وهيا نبداو القضية ويزي من الدرويش. الجنية بقات مصدومة من تصرفات المرأة، والدور عليها مولات النية بكف قلبت لها خليقتها حاشاكم. قالتلها بعثك راجلي تعاوني سمر على ذراعاتك لربيك، ما خلصكش راجلك كروية، راه نظف وبلا مزية. الجنية مسكينة خافت وبدات تسلت وتكلت في الدار، لأنه هما اللي ما يخافش منهم يصبحوا تحت أمره. هكا الجنية تخدم وتعاون في مولات النية حتى طاحوا اكتافها، وليت قلت اعتقني متعب ونعطيك جرة ذهب. ضحكت مولات النية وقالت لها مليح، كي تعطيها لي تلقى الخير. في رمشة عين حطت لها جرة ذهب وطارت. خرجت مولات النية شريت اللحم والفاكهة وقطيعات الذهب وروحت قعدت تستنى في راجلها كيف العادة. من المغرب قال نروح ونشوف ايش صار فيها، وغيره وصل للدار تضرب ريحة اللحم ويلقاها لابسة وزاهية. قاتلو المرأة بعثتلي تعاوني على الدار، عطاتني جرة لويس. اتبسم وقال لها بالحق مولا النية إذا ما ربح يسالك على الخير، وود الأصل لو كان توكلوا زيت حاف يصونك، وقليل الأصل لو كان تعطيه اللحم كتافه يخونك. صفي قلبك وامشي بالنية تتقضى أمورك مخفية، وإذا ما ربحت مع المخلوق تربح مع الخالق.